نورت كفر البطيخ. الله يحفظك عمده، وانا جدا اشكرك على هاي المواقف الحلوة، ولكن انا من جيت من العراق من بغداد شخصيا اجيت لمصر الكفر البطيخ، عندي شغله وياك. على العنوان جيت. على العنوان جيت. واللي اسمك ايه؟ اسمك ايش شنو؟ يعني شنو اسمك؟ شنو اسمي؟ انا اسمي بشير شنينه. بشير شنينه. شنينه. يا انت في العين دي وفي العين دي. الله يحفظك. انا اقول يا بن شنينه، انت جاي الكفر البطيخ على ايه؟ عندك حاجة؟ عندك سؤال؟ والله يا عمده اجيت انا من العراق لمصر الكفر البطيخ ادور على اخوي، اخوي ظلبان عليه وقالوا هنا عندكم كفر البطيخ بمصر، لا دز رسايل لا صور لا فلوس، هسه الرسايل والصور ما لازم، لكن وسلامتك هم ما لازم، نريد الفلوس. العوافي يابا. الله، في عندنا ضيوف يابا. اقول لك عمدتنا هاي النثيه منين؟ ده نعيمه بنتي. ربنا يخلي لك اياها ان شاء الله. ده بنت عمي. مبروك عليكم، هاي بنت عمه، هاي وين هي وين؟ وانت ياهو؟ هو انا ابن خالتها. ابن خالتها اللح. الليح شق المنشير. شق المنشار. ايوه. قلنا هاي النماذج منين لقيتهم؟ سيبهم، ده لا ينفع ولا ده ينفع عليك. دول سلابات يابا. كده برضه يا بني عمدي، كده برضه تبيعنا قدام الغريب. الغريب الا شيطان صدق شرب يا معودين. بقول لك اسكت، ما تتكلمش خالص. حاضر. ده غريب، ده اخونا بن عمنا. يو يابا، ما غريب الا الشيطان. الله يا نعيم الله خالي. ده مسكت بكيفه هذا. يابا خشمه طيرته يا حداوي يا شيخ. نعم. يابا. يابا. انا هروح اذبح جوزين حمام وجوزين فراخ وجوزين دكرامي وجوز بط عشان الضيوف يابا. ما تنسيش الشربات. اللي بدون زحمة خل البط مو زفر عندكم. ايه؟ البطخه مو زفر عندكم. يبا لا مش زفر. اي والله شوية اريد بصل حمس اريد وياه. حاضر من العين. انتوا دي ديك الروم ومن العين. تسموا ايه في بغداد؟ نسميه علي شيش. ايه ده رضا. يلا يا رضا. جاك جاك. تعالى يا دي. ايه؟ منو؟ بشير اخوي. لا لا. استغفر الله. لا لا. شنو هاي استغفر الله؟ ولا شنو هاي شو متغير؟ استغفر الله استغفر الله. طبعا انا ملحق على تربيته بفترة. بشير اخوي مشتاق لك بشير، شلونكم؟ لك ليش ما اجيت؟ ما اجيت، ليش ما دجيت لنا فلوس وانت تشتغل هنا يوم العمدة؟ العمدة مقصر وياك. بشير ام شلون؟ انا العمدة ابو ثرب، شوف الحمد لله ابو شكر، فلوس كلها فلوس، هذول اللي واقفين يم ما الزلم. مقصر ما مقصر يا بشير، ام شلونها؟ امك صار لها 4 اشهر. ايش بيها؟ بشر ماتت؟ لا بسوريا. بسوريا؟ تعمل ايه؟ لا دور على اخوي اللاخ، اخونا احنا ثلاثة اثنين، لان احنا عائلة وتفككت، عائلة وتفككت، بلكي الله يجمع شملنا. بشير انتم شلونكم اخباركم؟ والله الحمد لله. انا مشتاق لكم بشير، انا ما جيتكم هاي الفترة. إيه؟ مطلوب فلوس للعمده. ساتر 24 ساعة مطلوب فلوس، عندي إيه، ال speaker 24 ساعة. عيب عيب، لا تخليني اتجاوز عليك قدام العمدة، لا تخليني، شنو ايدك يا شيخ؟ ما فيش فرق، ما فيش فرق. يابا الغدا جاهز يابا. اقول لك عمده رحمة روح ابوك، قبل لا اخذ اخوي للعراق اريد اطلب ايد بنتك نعيمه. يو. اتخسى اتخسى واتهبى، اهدي اهدي، ده بنت عمي وانا اللي اتجوزها. اخرس مرعي، انا ابن خالتها شق المنشير. دقيقة شو اسمه؟ مرعي. برقع 10 شنو؟ برقع شنو؟ مرعي. مرعي. مرعي، عشان الحكي هذا ما يفيد، الحكي للزلمه. اسمعوا. للقليل، غير هذا كبير كم هو. اسمعوا كلكم، الراي رايي، لكن لازم ناخذ راي نعيمه، هي اللي تختار. يا نعيمه. ايوه يابا. العراي عاوزك، وشيخ الغبر عاوزك، وهذا سليم الطمة عاوزك. يابا. الراي رايك والشورى شورتك. اخذ الشور من راس الثور، اخذ الشور من راس الثور، اخذ الشور من راس الثور. والله حكينا نعيمه رحمه روح ابوك. يابا. الراي رايك والشورى شورتك. بس انا يابا. بيني وبينك. عايزه العراقي. خلاص. هلا هلا. اخرتي يا بنت. يوه. اخرتي اللي يتقدم لها اذبحه زي ما اذبح الجاموسي. وش تنكد معود؟ زوجنا وخلصنا منه، ظل اخو الاصغر منا. زوجنا وخلصنا منه، ظل اخو الاصغر منا. اتجوز نعيمه يبقى العمدة، يبقى العمدة.